السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده هنعمل مع بعض شنطه كروس او جراب للموبايل، شكلها حلو وغرزه سهله. هستخدم فيها خيط مكرميه سلسله. الخيط ده سمكه وسط. هستخدم معاه ابره 3.5 مليمتر. ينفع تستخدمي فيها مكرميه مصري وينفع تستخدمي فيها خيط خيش مكرميه قطن. بس كده، يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو أول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هعمل عقدة بداية وهشتغل 24 سلسلة. اشتغلت 24 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع. هشتغل في ظهر السلسلة دي بغرز حشو. اشتغلت 24 غرزة حشو. هرتفع سلسلة، هلف الشغل وهشتغل تحت الحلقتين غرزة حشو. الغرزة اللي بعديها تحت الحلقتين غرزة حشو. هكمل كده لحد ما اخلص السطر كله وارتفع سلسلة وارتفع للسطر التالت، وبعد كده اشتغل لحد ما اوصل ل 8 سطور ونرجع نكمل مع بعض. اشتغلت 8 سطور، دي بالنسبة لي كده القاعدة. لو عايزة تكبريها اكتر من كده تطوليها مفيش مشكلة. دي العرض الطول بتاعها 16 سنتي ونص، والعرض 6 سنتي. ممكن تبقى اكبر معاكي شوية او اصغر شوية حسب سمك الخيط والابرة اللي بتشتغليها، حتى لو بتشتغلي من نفس عدد الغرز. اخر غرزة دي هشتغل فيها غرزة كمان، هرتفع سلسلة وهشتغل غرزة كمان. انا كده هبدأ احوطها بغرز الحشو. والسطر اللي جاي ده برضو هشتغل غرزة، وهنا كمان. هشتغل هنا في الغرزة دي غرزة حشو سلسلة غرزة حشو. هنا كده تحت الحلقتين. هشتغل هنا تحت الحلقتين لحد ما اوصل هنا لعقدة البداية واشتغل فيها غرزة حشو سلسلة غرزة حشو. وهشتغل السطور دي هنا بغرز الحشو، وهنا غرزة حشو سلسلة غرزة حشو، وهشتغل غرز حشو لحد ما اوصل هنا لأول تزايد اشتغلت. خلصت كده، حوطتها كلها بغرز الحشو. هاجي هنا الكورنر ده كنت شغالة فيه غرزة حشو سلسلة غرزة حشو. اشتغلت في اول غرزة فوقيها غرزة، والسلسلة هقفل فيها بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة، وفي الحلقة الخلفية هشتغل غرزة وهحط فيها علامة. دي كده اول غرزة في السطر. هكمل كده في كل غرزة في الحلقة الخلفية غرزة حشو. هشتغل كده غرزة حشو في الحلقة الخلفية لحد ما اخلص القطعة كلها. اشتغلت كده اول سطر على القاعدة غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وصلت هنا لحد العلامة هشيلها وهشتغل مكانها غرزة منزلقة.
هرتفع سلسلة وهشتغل في اول غرزة بتقابلني دي 3 حشو. ادي اول غرزة واحط فيها العلامة، وفي نفس المكان غرزة تاني، وفي نفس المكان غرزة تالتة. اشتغلت كده في اول غرزة 3 حشو، هسيب غرزة والتانية والتالتة هشتغل فيها 3 حشو. هسيب غرزتين، 1 2، والتالتة هدخل اشتغل 3 حشو. هسيب غرزتين والتالتة هشتغل فيها 3 حشو. هكمل كده لحد ما اخلص السطر كله واوصل هنا. خلصت كده السطر كله 3 غرز حشو، واتخطى غرزتين والتالتة فيها 3 غرز حشو. اخر حاجة معايا هنا اشتغلت 3 غرز حشو، بقى معايا غرزتين، وهشتغل هنا في اول غرزة غرزة منزلقة. هرتفع سلسلة وهشتغل برضو في اول غرزة 3 غرزة حشو. دي اول غرزة واحط فيها العلامة، وهشتغل جنبها 2 كمان. هاجي هنا هتخطى غرزتين والتالتة اللي هي ما بين المجموعة دي وما بين المجموعة دي، في غرزة اهي هشتغل فيها حشو، او هتتخطي غرزتين وفي التالتة هشتغل 3 حشو. 1 2 3، هتخطى غرزتين والتالتة هشتغل فيها حشو. هتخطى غرزتين والتالتة هشتغل فيها 3 حشو. بالشكل ده كده هكمل السطر كله لحد ما اوصل هنا، وبعد كده اقفل بغرزة منزلقة واشتغل 3 حشو هنا في اول غرزة، واتخطى غرزتين والتالتة هشتغل فيهم 3 حشو، اتخطى غرزتين والتالتة هشتغل فيها 3 حشو لحد ما ارتفع عدد سطور، ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 19 سطر، اشتغلت اول غرزة فيها 3 حشو، وتخطيت غرزتين والتالتة فيها 3 حشو لحد ما ارتفعت عدد السطور 19 سطر. فاضل معايا اهي هقفل السطر، هتخطى الغرزتين دول وهقفل هنا بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة وهشتغل في اول غرزة غرزة حشو، هحط العلامة، بعد كده تحت الحلقتين في كل غرزة هشتغل غرزة واحدة. تحت الحلقتين كده لحد ما اخلص السطر كله. اشتغلت السطر كله غرزة حشو تحت الحلقتين، هقفل السطر بغرزة منزلقة، هرتفع سلسلة وهشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية، احط العلامة،
وكل غرزة هتقابلني هشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية. خلصت السطر كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية. هقفل السطر بغرزة منزلقة، هرتفع سلسلة وهشتغل برضو غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وهحط العلامة، وهكمل كده برضو السطر كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وهرتفع عدد سطور ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت كده 4 سطور غرزة حشو في الحلقة الخلفية. هشيل العلامة واقفل السطر بغرزة منزلقة، وهشتغل السطر ده كله غرز منزلقة تحت الحلقتين بالشكل ده غرزة منزلقة.
ده حبل لاسيه روماني، ممكن تعمليه او تركبي يد سلسلة عادية. انا عامله له فيديو مخصوص على القناه، هسيب لكم لينك الفيديو بتاعه في صندوق الوصف. الشنطه سهله وسريعه وما اخدتش خيط كتير، اخدت 300 جرام خيط مكرميه سلسله. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو الفيديو عجبك ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت تقولي لي رايك ايه في الشنطه، وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.